بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبي العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نزعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أجواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعَ شِدَادَا ۖ وَجَعَلْنَا سِرَجًا وَهَّاجًا ۖ وَأَنْزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً لنخرج به حبا ونباتا وجنات الفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم يوم ينفق في السور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا تصوير الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مابا لابثين فيها أحبابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وَوَصَّفُوا جَزَاءَ أَوْفَافًا إِنَّهُمْ كَانُوا لَا يَرْجُونَ حِسَابًا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كذابا وكل شيء أقصيناه كتابا أذنوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وعمار وكواعب ترابا وكأسها طه لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مابا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينذر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت تراب